فلينظر الإنسان إلى طعامه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو الجديد. أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة وأنتم تشاهدون هذا الفيديو. قبل أن نبدأ في الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات وأن تضعوا لايك لهذا الفيديو إذا أعجبكم. ما هي المشكلات التي تصيب القولون؟ القولون لديه جميع المشاكل التي قد تؤدي إلى عدم انتظام الأكل. إذن ما هي المشاكل التي تصيب القولون؟ هناك العديد من الأمراض التي قد تلحق الضرر بالقولون وتعمل على الإخلال بوظيفته. إذن ما هي؟ أولا متلازمة القولون العصبي. ثانيا الأعراض الأكثر شيوعا: تقلصات في البطن وانتفاخات وتغيير في السلوك العائم للأمعاء والإمساك والإسهال وكليهما على هيئة نبؤات متبادلة. طرق تشخيص القولون والمرض الأكثر شيوعا: بما أنه لا يعرف بعض المسبب الأساسي لهذا المتلازمة، لذا فإنه لا يوجد فحص محدد له. قد يقوم الطبيب بإجراء اختبارات الدم والأشعة السينية والتنظير السيني أو التنظير القولون وأخذ عينات من البراز للتأكد من أنك لا تعاني من أي مرض. 2. داء التروج، وهو عبارة عن تكون أكياس صغيرة متضخمة تسمى الرنج، والتي تبرز من خلال باطنة القولون. يصبح هذا المرض أكثر شيوعا مع تقدم العمر، ويعتقد أن اتباع نظام غذائي منخفض الألياف هو المسبب الرئيسي له. 3. التهاب الرتوج، في حالة سابقة إذ أصبحت الأكياس ملتهبة أو إصابتها عدوى فتتحول الحالة إلى التهاب الرتوج. ما هي أعراض هذا التهاب الرتوج؟ آلام في البطن التي عادة تكون على الجانب الأيسر. 2. الحمى والقشعريرة. 3. الغثيان والقيء. 4. التقلصات والإمساك. 5. في حالات شديدة يمكن أن يؤدي إلى النزيف أو الانسداد. هذه هي أعراض التهاب الرتوج. أما بالنسبة لعلاجه، قد يكون العلاج باستخدام المضادات الحيوية ومسكنات الآلام واتباع نظام غذائي معتمد على السوائل. إذن المشكلة الرابعة هي التهاب القولون، وهو مجموعة من الحالات التي تسبب التهاب الباطن الداخلي للقولون، ويتضمن عدة أنواع من ضمنها التهاب القولون المعدي والتهاب القولون الإقفاري، مرض كورون، التهاب القولون التفرحي. أعراض التهاب القولون إليك الأعراض الأكثر شيوعا: التهاب القولون، الإسهال، نزيف المستقيم، تقلصات في البطن، الحاجة الملحة للذهاب إلى الحمام بشكل متكرر. ما هي طرق التشخيص؟ يمكن التشخيص عن طريق تنظير القولون. العلاج: اعتماد نتيجة التشخيص يتم تحديد العلاج المناسب. ما هي الأعراض الأكثر شيوعا لداء الأمعاء الالتهابي؟ الإسهال المستمر، آلام في البطن، البراز الدموي، فقدان الوزن والإعياء. العلاج: عند تشخيصه فقد يتم علاجه باستخدام الإيمونوستيسيات، فذلك يؤدي الغرض. أما بخصوص المشكلة السادسة، سلائل القولون. إن السلائل عبارة عن كتل صغيرة تنمو داخل أنسجة القولون، معظمها تعتبر أورمة حميدة غير خطرة، ولكن بعضها قد يتحول إلى سرطان، لذلك انتبهوا. الأعراض الأكثر شيوعا معظمها لا تسبب أعراضا، ولكن إن وجدت قد تتضمن دما على الملابس الداخلية أو على ورقة تواليت بعد حركة الأمعاء، أو دم في البراز، أو إمساك أو إسهال يستمر لأكثر من أسبوع. طرق التشخيص: تشخيص سلائل القولون يتم تشخيصه من خلال تنظير القولون وأخذ خزعة أو فحص عينة من البراز. العلاج:
يقوم الطبيب بإزالته أثناء تنظير القولون. إذا سرطان القولون وهو الأخطر على الإطلاق في القولون. يمكن أن يبدأ سرطان القولون على شكل أورام وسلائل صغيرة. ما هي الأعراض أكثر شيوعا لهذا سرطان القولون؟ تشمل أعراض تغيرا في سلوك الأمعاء أو النزيف، ولكن غالبا لا تظهر أعراضه. طرق التشخيص يمكن اكتشافه من خلال الفحص المنتظم مثل تنظير القولون. العلاج مع الكشف المبكر يمكن أن تكون الجراحة أو العلاج الكيميائي والإشعاعي علاجا فعالا. إلى هنا ننهي حلقة اليوم. فإذا كنتم لم تشتركوا اشتركوا الآن وضعوا لايك لهذا الفيديو. لدينا فيديوهات جميلة جدا من الممكن أن تستفيدوا منها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.